السلام عليكم. السلام عليكم، يا رب تكونوا كلكم بخير يا رب كده، ويا رب يسترها معانا وعلينا. والفيديو بتاع النهارده بعنوان غريب قوي، اللي هو اتقي شر من احسنت اليه. تخيلوا تخيلوا ان احنا بقينا نخاف نعمل الخير، تخاف تعمل الخير. بتكلم النهارده عن الحاجة سهير الأنصاري. واللي ما يعرفش الحاجة سهير الأنصاري دي ست من دمنهور، ست خيرة عندها جمعية خيرية بتساعد المحتاجين وبتجهز البنات اليتامى وبتقف جنب ناس كتير قوي. إن شاء الله ربنا يقعده لها في ميزان حسناتها. الله يرحمها، الله يرحمها الست سهير الأنصاري. استغلبت شاب كده، شاب عنده عربية ملاكي وعاملها تاكس، ودي غلطة كبيرة قوي. حكاية انك تركب مع حد وتقعد تحكي معاه وتتكلم معاه المهم الست استغلبت الشاب ده، فبقت تتصل بيه ويروح يوجهها المشاوير اللي هي بتعملها وبتوديها، وبتودي عند فلانة وبتساعد فلانة ومش عارف ايه، وهي معتقدة ان هو زي ابنها. فبتحكي معاه، طبعا عرف عنها كل حاجة وعرف هي بتشتغل ايه والكلام ده. قبل ما تتقتل، ما كان لسه الشاب خاطب، وساعدته، ساعدته في الشبكة وساعدته في حاجته، وقفت جنبه وكانت وعداه ان هي هتساعده لما يتمم جوازه بإذن الله. تخيل انت واحدة بتقدم معاه الخير وهو بيخطط ان هو يعمل معاها ايه. الست سهير كان عندها بنت اتصلت بيها علشان تساعدها، فهي كانت رايحة واخدة 20,000 جنيه إن هي تروح تدي الفلوس ديت لوالدة البنت تجيب لها بقية جهازها. راحت طبعا اتصلت بالشاب ده هيروح يوصلها، زي ما هو متعود على كده وهي متعودة إن هي نروح توصلها. راح الشاب ده عارف إن هي معاها 20,000 جنيه ولابسة في إيديها صيغة حاجة بسيطة، طبعا مش لابسة حاجة كتيرة ومش عارف ايه. المهم الشيطان لعب بدماغه وما قدرش ان الست دي رايحة تعمل خير، او هي ان هي عملت خير معاه هو نفسه شخصيا. فجه في وسط السكة كده وراح داخل في منطقة كده ورا مبنى كده هناك في دمنهور كده، وراح جاي ايه، نزل قال لها هجيب حاجة من الشنطة، هشوف حاجة من الشنطة ومستني حد هيجيب لي قطع غيار مش عارف ايه. المهم اي حجة كانت، وراح واقف بالعربية. فبيكلمها من عند الشباك كده، فبيقول لها افتحي الشباك وكلميني يا حاجة، بتفتح الشباك تكلمه، راح خبطها بالكوريك. المهم الشاب اللي ما تمرش فيه دوت وما قدرش خدمة الست ولو هي، او حتى الحاجات اللي خير اللي هي رايحة تعملها، راح ضاربها. الست ماتت، خد ال20,000 جنيه وخد الصيغة اللي معاها ورماها وخد العربية واختفى. قام دور، طبعا قعدوا يدوروا على الست، كانت لسه قبليها مكلمة بنتها وقالت لها أنا قدامي 10 دقايق واجي. فطبعا بنتها قعدت تستنى ما جاتش، بعد كده تتصل التليفون بتاع والدتها ايه، مقفول. قعدت تدور ومش عارف ايه. المهم ايه، راحت متصلة بالشاب ده، هي عارفة ان هو كانت والدتها بتستعين بيه ان هو يوصلها المشاوير ديت. انا وصلتها لغاية هنا ومش عارف ايه. المهم قعدوا بقى ايه يدوروا 24 ساعة، منهم 12 ساعة الشاب ده بيلف معاهم بالعربية يدور على الست سهير. ولما لقوها انهار عند المشرحة، انهار وهو بيعيط ان الست دي كان خيرها عليه. تخيلوا مبقاش في ثقة لدرجة ايه. يعني الست بتعمل خير، طب هتعملوا ايه في الدرة اكتر من انها محتاجة حد يوصلها. دي ما بتقفش بقى تقول ده انا بعمل وبعمل، هي بتحاول تساعد على قد ما تقدر، بتقل ميزان حسناتها. يا رب يجعلنا كده يا رب. يعني بس هي طب بتعمل ايه، طيب تعمل ايه حتى الخير، بتحاربوا الناس على انهم ما يعملوش. يا حول الله، انا مش عارفه. طب انصح بايه، انصح بحد اما اقول له اعمل خير اعمله يا عم في الدرة. بلاش تقول لحد انك بتعمل خير، خلي بينك وبين ربنا. بلاش تعرف حد انك معاك قرشين ومغلبينك ورايح تساعد فلان وفلان وفلان، بدل ما حد والنبي لو قابضة جمعية بلاش تعرفي، بلاش تعرفي اختك اخوك انك قابضة جمعية.
بلاش تعرفي اقرب الناس ليكي انك معاكي قرش محيرك ولا حاجه. بلاش. انا مش عارفه اعمل ايه، يعني نعمل ايه؟ نخاف من بعض، نخاف من بعض، نخاف نساعد بعض. يا جدعان مش عارفه، لو عملنا اللي بيعمل خير اتقتلت، اللي بتحافظ على بنتها وبتربي بنتها وشقيانه عليها وبتمديونه لطوب الارض اتقتلت. طب نعمل ايه؟ نعمل ايه؟ مش عارفه نعمل ايه بصراحه. ربنا يا رب يسترها، ربنا يسترها يا رب، احنا ما بنقولش غير يا رب. يا رب اللهم عافينا يا رب، اللهم عافينا يا رب، واسترها علينا ويهدي الناس ويهدي انفسهم ويكفيهم شر انفسهم. سلام عليكم. ادعوا لها بالرحمه، ادعوا لها بالرحمه، الله يرحمها، الله يرحمها.